السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا على فوزي غلام. اخيرا وين نشر عبر الصفحة تاعو الرسمية وين اخيرا اصبحت جاهز، يعني عوده غلام لازم يعاود يولي غلام. خلينا من هذوك الناس اللي يمشي وداير له بردعه على ظهره، خلينا هذو كما يقول لك حوسوا على الفايدة تاع المنتخب الوطني الجزائري، ما نحوسوش تاع شقلي في joueur، حوسوا على الفايدة تاع المنتخب الوطني الجزائري. غلام واجب يرجع بالسيف على زاتشي، بالسيف على زاتشي، خاطش على غلام قضية تاعو مع زاتشي في قسنطينه. وزاتشي شادر، زاتشي دامر هذاك زين عامر، هذاك زين عامر في قسنطينه وراحوا له l'hôtel وبغاو يدابزوه منا. زاتشي طرد محرز ووصل محرز، قال له عندي 100 واحد كيما انت، قال له كاين 100 واحد كيما انت. زاتشي ايام هو يهضر يقول لهم انايا 80% لعاب محلي وملي نجيبوا الاحسن. حق ما لهنا شا ولاو الصحافة تاعنا ولاو يعمروا للشعب الجزائري، يعمروا لهم في ريسانهم ولاو يهضروا ولا يدير كيما هكا. كاين ابراهيمي في غولي ومحرز، هذو ça y est c'est bon، ولاو يهضروا غير على هذو، ولاو فماك يحوسوا يدمروا كاع ديك اللعابه تما، اللعابه ما كاش كاع، ولاو يحوسوا على تاع بارادو. كيما راه مصطفى معزوزي قال لهم كو تاع بارادو بيهم ب l'entraîneur راحوا للبيني كانوا يفوزوا. هذا تاع مصطفى معزوزي باك تعقلوا عليها، لازم ما تنساوش. على بالنا شكون اللي كومونتو، راهم يديروا اسماوات تاع نسا دروك عندي، راهم يكومونتو باسماوات تاع نسا. راجل كامل كي السبع حاسب روحو سبع، هو غير كعالة برك، كعالة عنده صفرة حاسب روحو سبع، باش بلي غطسوها له في الحنة. يكومونتي عاير على جال غلام، غلام يولي غلام meilleur trois في l'Afrique كاع. عمرنا لا كان عندنا trois كيما غلام، jamais كان عندنا trois كيما غلام. كاش غلام ان شاء الله يولي المنتخب الوطني الجزائري، خاطر ما كاش تاع باباه المليح يولي نسخصو غلام. عجبك انت، عجبكم بن 70 البارح، عجبكم كثر خير بن ناصر. خاطر واحد قعدت نهضر معاه قال لي بن ناصر ما بانش، قلت له ودي بن ناصر روح عاود شوف ال partie. بن ناصر لعب مع غلام، لعب مع بن سبعيني، لعب مع بن سبعيني première mi-temps، لعب مع بن سبعيني deuxième mi-temps، لعب مع بن سبعيني، ولا يكوفري على بن سبعيني. خاطر علاه بلايلي ما نجمش يرجع، ما ولاش يرجع بلايلي، ما ولاش يرجع، ولا غول بن ناصر شي ولا يخدم مع كيسموه مع بلايلي ومع بن سبعيني. وكثر خير ماندي وراح كسموه ماندي هو اللي ولا يكوفري عليه، ماندي ولا يكوفري عليه. ها روحوا شوفوا كاع التدخلات تاع بن سبعيني شكون اللي كان يكوفري عليه، روحوا شوفوها، هاي كاينه ال partie شوفوها. ولا نتوما عميين لما تسمعوا نقولوا بوداوي، نقولوا عطال، ونقولوا تبالكم باللي رانا نعايروا في ربي، تبالكم باللي رانا نعايروا في ربي. تجبد هاد الاسماوات حرام، ما تجبدهمش حرام، ما تبقاش تجبد هاد الاسماوات، لا ما تجبدهمش حرام. نجبدهم اللي ما عجباتوش راهي الدخلة دبروا كاش بغل يصكم. انا نقول لكم هاني ندخلها لكم لا في ريسانكم. نعرف بولا مليح، انايا نعرفها مليح. بن سبعيني البارح طايب مطيبينه. كثر خير الرجالة مورا تربد عليكم شي ماندي. روحوا شوفوا ماندي كيف يلعب، روحوا شوفوا ماندي كيف يلعب، روحوا شوفوا ماندي كي يلعب مع بن سبعيني. وين ولا كسموه بن عمري في العكس، ولا شي خطرات كي ولا يلعب ماندي كي يلعب من جهة عطال ويلعب من جهة بالسبعيني. شكون واحد اللقطات شوفوا اغلب deuxième mi-temps واحد 20 minutes التالية، شوفوا كيفاش قديورا رجع يلعب في la défense ولا يلعب في l'axe. روحوا شوفوها هذه الخدمة تاع قديورا، شكون اللي كان يخدمها؟ شكون اللي خدمها الاولى؟ شكون اللي كان يخدم كيما بوقره؟ هو بوقره كان يخدم الخدمة باك تعقلوا عليها. روحوا شوفوا اللي تعرف، لا تعرفوا، لا تعرفوها، الا تعرفوا روحوا شوفوها. كان يخدمها بوقرة كيما هكا. غلام من حقه، غلام باش يولي، خاطر زاتشي ماهيش تاع باباه. حنا نحوسو على المنتخب الوطني الجزائري، انا نحوسو على المنتخب الوطني الجزائري، مانيش نحوس على غول على زاتشي. على بالنا خاطر بالماضي على بالو شتا كاين، على بالو شتا كاين. بصح بالماضي normalement هو راه manager، هو يتدخل، هو يجيب غلام. خاطر على هذه شنا ليك، الشنا ليك، غادي الجزائر ت qualifier منا، الشنا فانيك ليك. غادي ما شاء الله نتايا بن سبعيني ما ينفعكش، بن سبعيني تروح نتايا يجي entraîneur زاتشي يجيب entraîneur واحد اخر يخلي بن سبعيني تصيبو يطرد في محرز، خاطر ما على بالوش، يحوس على l'équipe تاعو، يحوس على دراهمو، يحوس على، نقول لكم وين نعاودو نوليو، وين نشر المدافع الجزائري فوزي غلام امس البارح بالك العشية المغرب، وين طلق صورة له عبر صفحته الرسمية في الموقع التواصل الاجتماعي تويتر، وكتب عليها: أخيرا أنا جاهز. وربط الكثير من مواقع الكلام فوزي غلام برغبته في العودة إلى المنتخب الوطني الجزائري خلال المواعيد المقبلة للمنتخب الجزائري. أنا تبان لي باللي بالماضي تفاهم معاه يدخل direct في مارس ان شاء الله بربي، يكون واجد مليح في مارس، يدخل direct في ال qualification تاع ال coupe du monde. ما ننساوش ال but اللي مركاه بوقرة contre بوركينا فاسو 2004 2014، ال coup franc اللي دارها غلام. وما نزيدوش الهضرة، حيث اعتبر كلام غلام اشارة منه الى الرغبة في العودة الى صفوف المنتخب، خاصة وان كلامه لا يعني اي شيء آخر في ظل مشاركته مع نابولي. يعني هذا اللاعب راه يلعب. كنت تروح بالماضي يروح يجيب شتي ولا يجيب ضرب شتي واحد نابولي مع جوفنتوس ولا ترجي مع القيروان ولا يسموها، ماشي كيف كيف، ماهيش كيف كيف. على هذيك نقولوا بلي واجب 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 على بالماضي يكون واقعي. وهذو اللاعبين، واحد لاعب كيما غلام احسن بكثير، وما تجيش ما ت comparer يش مع بن سبعيني. انا شفنا البارح niveau طلع شوية، الناس ولا تخلص، الناس خلصت. غول راه كسمو بن سبعيني وكسمو هذاك عطال، خلصوا عطال في ال coupe d'Afrique، كاع les Africains تريبلاوه، كاع les Africains تريبلاوه. بالسبعيني النهار اللي لعبت من جهته نيجيريا والكوت ديفوار mais دخل زفان، حولوا من جهة بالسبعيني قال لي زاولنا، نيجيريا قال لي زاولنا، السينيغال لعبوا من جهة بالسبعيني finale، ولاو يلعبوا من جهة عطال، كينغرات عطال حولوا فانيك من جهة بالسبعيني. ونهضر انا نحوس على المنتخب الوطني، ما نحوس انا على لا بالسبعيني خليه، لا لا لا، نحوسو على l'équipe nationale، نحوسو على l'équipe nationale، نحوس على ال coupe du monde، ما يشفني تا واحد اللي يطرد بصحته، نحوس على l'équipe nationale، نحوس انا نلعب coupe du monde. كاين هذيك مجاملة ولا دا coupe d'Afrique ça y est ولا حوسو على، نحوس على ال coupe du monde، qualification تاع coupe du monde، خاطر coupe du monde دير faux pas وحده روحت، دير faux pas وحده روحت. هذاك نحوسو على ال coupe du monde، لازم يكون عندك تشكيله مكتملة، يسموها التشكيلة المكتمله. كي تعيط 23 joueurs، 23 joueurs كامل هم كاينين لعابه. الفلسفة اللي مشي مليحة، هذه اللي نقولها، الفلسفة اللي مشي مليحة. باغي coupe du monde، ما نكذبش عليكم، على بالنا بلي زومبيا هنا ان شاء الله بربي نكموها، بورتسوانا ماهيش فريق كاع نكموه، ونزيدو فانيك اللي نلقاوها في ال coupe du monde premier match هنايا ولا برا، فانيك نجيبو victoire، ايا ورانا مرايحين نلعبو coupe d'Afrique ونزيدو coupe du monde، ما نحبسوش الافراح، ما يحبسوش ان شاء الله بربي. بصح شتينا اللي قلنا العمل خدمة ماشي رقاد، الخدمة الخدمة الخدمة. وكان غلام على بالنا قد غاب عن المنتخب الوطني الجزائري لحوالي سنتين، وذلك بسبب الإصابة المتكررة التي كانت تلاحق اللاعب في نابولي. وشنا كيفاش لهنا الاتحادية كيفاش دارت له، بغات دير له اهانه، mais شوف زطشي تاع شادر مع هاد اللعابه. mais نقول لكم باللي عاير غول عاير محرز، تبان باللي كذبه. بعد كلشي ينكشف ان شاء الله ربي، كلشي يجي في وقته.